بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أضع بين يديكم في سلسلة حلقاتي بموضوع لغة الفيجوال بيسك 6 لطلبة العلم، أبتغي به رضا الله سبحانه وتعالى. وأبدأ في مقدمة بسيطة عن هذه اللغة كما تشاهدون. بداية، قبل البدء في العمل على برنامج الفيجوال بيسك لابد من تنزيله وتثبيته على الجهاز. كما تشاهدون في هذا اللي هو الرابط ونستول فيجوال بيسك، اللي هو الابليكيشن او السوفت وير، من هذا الرابط او من هذا الرابط اور this link او هذا الرابط. اذا اردت تنزيل او تثبيت الام اس دي ان، اوكي، اللي هي المكتبة الكاملة من ناحية الاندكس واللي هي الفهرس فيما يتعلق في لغة الفيجوال بيسك. نذهب إلى هذا الموقع الأول، تقوم بتثبيت الديسك الأول، الديسك الثاني، الديسك الثالث، وهكذا. ما نريد معرفته في هذه المقدمة البسيطة. مقدمة، نأتي الفيجوال بيسك هي بيئة تطوير ولغة برمجة من شركة مايكروسوفت، تستند إلى لغة البيسك الشهيرة. منذ أن بدأت شركة مايكروسوفت في إصدار الفيجوال بيسك وهي تلاقي نجاحا باهرا وشعبية لا بأس بها بين المبرمجين نظرا لسهولة الاستعمال، في مقابل التعقيد الشديد الذي يواجهه أي مبرمج يسعى لبرمجة ويندوز باستخدام لغة سي أو برمجة سي بلس بلس. مقدمة أخرى تناسب الفيجوال بيسك تطبيقات قواعد البيانات والتطبيقات المخصصة للشركات الصغيرة وبرامج الحسابات، وهي مريحة وسهلة. ولكن بقي أن نذكر أن برامج الفيجوال بيسك لا تترجم كامل لغة الآلة مثل لغة برمجة السي بلس بلس أو الديلفي، وإنما تترجم إلى كود شفرة. لغة الفيجوال بيسك هي لغة برمجة تصميم مرئي لواجهة رسومية. تم إنتاج أو أنتجت شركة مايكروسوفت أول إصدار من لغة البيسك في 75، وتسمية البيسك يعود إلى اللي هو الاختصار Beginners All Purposes Symbolic Instruction Code. وتوالت الإصدارات إلى الكويك بيسك، الجي دبليو بيسك، الكيو بيسك، وكلها تعمل في بيئة الدوس. ومع انتشار النوافذ الويندوز ظهرت فيجوال بيسك التي احتوت على الكثير من أوامر الكيو بيسك، وأضيفت والعديد من الوظائف التي جعلت من البرمجة الفيجوال بيسك سهلة وميسرة. الفيجوال بيسك 6 الإصدار السادس لا يختلف عن الإصدار الخامس كثيرا، لكن هنالك العديد من التحسينات والعلاج للأخطاء التي كانت موجودة في الإصدار الخامس. دعونا نأتي ونشاهد الأشياء التي تكلمت عنها من ناحية اللي هي تثبيت البرنامج. نأتي هنا عند إدخال الرابط الأول الذي ذكرته هنا كما تشاهدون، اللي هو هذا الرابط. أوكي، جوجل، نهاية في الداونلود، وها هو هنا تظهر معي هذه النافذة الفيجوال بيسك. حجم الملف 143 ميجا. تقوم في الداونلود هون داونلود اني، فيتم تثبيت اللي هو برنامج الفيجوال بيسك. اما اذا اردت تنزيل الام اس دي ان اللي هي المكتبة الكاملة، فتذهب الى اللي هو، نعود هنا الى هذا الرابط الاول لتحميل. طبعا هنالك مكتبة تضم اللي هي كافة الارشيفات التي تتكلم عن هذا الموضوع. لو اتينا الى الرابط الاول كما تشاهدون، سوري، في هون يا شباب
مكتبة كاملة ضخمة، كل اللي هي نسخ السيديهات القديمة والجديدة بالإصدارات تستطيع تنزيلها من هذا الجزء اللي هو هذا الموقع. يعني موقع ضخم جدا، أرشيف يحمل جميع أنواع السيديهات بتطبيقاتها ببرامجها، حتى في الكتب تستطيع البحث من هنا لإيجاد ما تريده. هاي ال Essential Resources for Developers اللي هو طبعا integrated with Microsoft Visual Studio 6 only. عملية التثبيت من هنا اللي هو بهذا الشكل، وهي تقوم تثبيت اللي هو الجزء الأول، فالجزء الثاني، فالجزء الثالث، وهكذا حتى تكتمل اللي هي المكتبة كاملة. إلى هنا أعتقد تنتهي اللي هي الحلقة الأولى لدينا، ونراكم في الحلقة التالية.